السلام عليكم شباب، شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. وياكم اخوكم علي حسين. رجعت لكم في جديد ورجعت لكم اليوم لعبة كلش حلوة جميلة، لعبة نسيت اسمها، بس هي لعبة كلش حلوة. لعبة موجودة على اندرويد، بعد ما ادري ايفون موجود ما موجود. هنا دخل اسمك تكون تلعب اونلاين، هم اعلانات، والله كلنا الاعلانات. المهم دوسونها، تكتبون اسمكم، تكملون جتي حطيها بلد، اختار ايش بلد. لعبة صراحة كلش حلوة، تلعب اونلاين، play online. انتظر شوية من محمل السيرفرات طول العالم. اي هنا هذول العوالم او الاشخاص اللي تلعب وياهم، مثلا عندك اي مكان تريد تلعب وياه، مثلا دوسوا هاي، انت ما يكون هاي. هذا انا شباب، شوي جهازي يعلق من تصوير الشاشة. لا لا حموت شباب، حموت. لا قلت لكم شباب يعلق، بس انت بتاخذون راحتكم بيها. لعبة كلش حلوة تونس، ورابطها شوي في ال description اللي يحملها ويشوفها. شوف هاي لعبة كلش حلوة، تقدر شو تسوي سوي تقدر، صراحة اللعبة كلش عجبتني. أنت تشتغل على النت صديقي؟ لو ما أدري والله وياي، إيه وياي هذا اسمه أخر نكزيت شكو. نعم شباب رجعت لكم. أبي لعبة كلش حلوة. سلاح جديد هلا بيك، وشخصية جديدة همه. صراحة اللعبة كلش حلوة، شبيه لمودرن كومبات، شوية رسومات شوية بيها. صراحة اللعبة حلوة، تقدر تنقيس، تقدر تسوي تغير سلاح، تقنص، ترمي. اركض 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 اركض. وين؟ يلا طلعوا، الا طحين الا طحين. شو المهم شباب، هاي اللعبة تقدرون ايش تسوون بيها اونلاين. طبعا ما تقدر تلعبها مثلا، تلعب بحالك مثلا مراحل او هاي، لا ما يصير، لعبة اونلاين. بس صراحة اللعبة كلش حلوة، واغلبية الناس يلعبونها، اكو بيها ما يعرفون هاي اللعبة. رابطها في الفيديو شباب. هاي اللعبة لا عجبتكم اللعبة تنسوا لايك واشتراك بالقناة، ورابط اللعبة في الفيديو. وباي شباب.